السلام عليكم، شلونكم شباب؟ وش اخباركم؟ وياكم سمع من قناة جيمر. اليوم ان شاء الله راح نلعب في لعبة وورلد كرافت او ميني وورلد. وأول مضمون للحلقة أننا اليوم راح نسوي مدينة. أول شي راح نسويه في المدينة هو الطريق. الطريق راح يتكون من الصوف ويتكون من السادل أو ما أعرف إيش يسمونه مال البريك دي بيير الدال أو ما أعرف إيش يسمونها. راح يكون الطريق على ذا الشكل وراح يروح على ذا الجهة. أنا فكرت كيف راح يكون شكل المدينة مالتنا الحين. أنا خلصنا الجهة، نروح من جهة قدابيل للأمام. المدينة مالتنا ما راح تكون كبيرة كل ذاك الكبر، راح تكون شوية صغيرة المدينة مالتنا. وبعدين نسوي على هذا الشكل. خلينا نسوي كذا. يقدر ده المقطع راح يكون طويل أطول كثير، راح يكون طويل كلش، يكون طويل. راح يكون طويل المقطع ده. ناخذ ويانا جرت حتى إذا أخطأنا في بلوكات جرت وكسرناها على بدون قصد أو عن طريق الخطأ، نسويها مرة ثانية. نسوي من جهة 1 2 3. تكسر السادل. إذا الجهة راح نسويها فقط، ما راح نزيد على الجهة. ننقص جي فقط. نزيد الجهة بعد الدال. خلينا نسوي ده. صوت ماعز يقدر شفته الحين، صوته كلش مزعج. المهم خلينا نسوي الطريقة. خلصنا. بعدين نجي التكسير نسوي بلوكة. خلينا نفس الجهة. تقدر في الحلقة راح نسوي فقط الأساسات مال المدينة، نسوي الأضواء ونسوي بلوكات مالت الشارع فقط. الشغلات اللي راح نسويهم بعدها في الحلقات الجاية راح أسوي وياكم البيوت، الأشياء كاملة.
بلوكات التيشيرت اللي غلطنا فيها نسويها بهذا الشكل. نبدي نفكر راح نسوي هذا الشكل، بعدين راح نسوي من الجهة، بعدين نسوي من الجهة، بعدين نسوي من الجهة، بعدين من الجهة، بعدين المهم على هذه الطريقة حتى يكون شكلها مثل طريق، حتى تصير المدينة كلش حلوة. حيكون على هذا الشكل زين. حسنا يا شباب، نسينا نحفر المنطقة، لكن راح نحفرها، ما راح ننسى اي شي من المدينة، راح نحفر كل شي. خلصنا الدجاج وعلينا نحفر دجاج. الآن يا شباب نحفر الدجاج يا شباب. إذا عجبكم لا تنسوا تحطون أحلى لايك وتشتركون في القناة وتفعلون الجرس حتى يوصلكم كل جديد من السلسلات. خلصنا الدجاج، فقط علينا نسوي الحين اللون الأسود. نسوي الأسود ده تكون الطريقة كلش حلو. نسوي على هذا الشكل حتى نصير سريعين. خلصنا الجهة، تبقى لنا بالمنطقة فقط حتى نسوي الشغلات الأخرى تكون مدينتنا جاهزة. راح اتأخر شوية في صنعها، راح اسوي طريقة كلش احترافية حتى نسرع جي. قربنا هنا الجهة، بقانا الجهة فقط، راح نكمل الجهة ونروح للجهة اللي بعدها. شكل اللعبة بدأت تعلق علينا. ما زال الجهة. المهم نخلص ده حتى مو يكون ثقيل علينا. قرب يجينا الليل. المهم نسوي سرير نخليه هنا حتى إذا جانا الليل كل مرة مو نحتاج نسوي سرير وبعدين نسوي مرة تانية. نحط سرير نخليه، بعدين ننهي المدينة راح اكسر السرير. قرب الليل يجيني، يعني علي انام. حسنا نمت يا شباب. بقات لنا دجاج
وراح نخلص الطريق مالت المدينة، وراح تبقى لنا فقط الأضواء مالتها فقدتها. وخلصنا، يقدر خلصنا الطريق، نعتبر نفسنا خلصنا الطريق. بقات لنا المهمة الأخرى هي إننا خلينا نسوي أضواء، لأن مستحيل تكون مدينة بدون أضواء، علينا ضروري نسوي أضواء. يقدر عندي فكرة كلش حلوة في تسوية الأضواء، مع أن دي ما فيها أشياء مثل ماينكرافت الأصلية، لكن فيها بعض الشغلات ضرورية. حسنا خلينا نسوي دا الشكل، نسويه على كل المدينة. ده متعب كلش، اللعبة يتعبني كلش. المهم خلينا نسوي ده، نكسر اكسر اكسر اكسر، اشيل دي البلوكات مالت الصوف. وعندي فكرة كلش راح تعجبكم يا شباب. إذا أعجبتكم حطوا لايك واشتركوا في القناة وفعلوا الجرس حتى يوصلكم كل جديد. نسوي على هذا الشكل. إذا عجبتكم الفكرة، شفتوا كيف سويتها، فكرة كلش أسطورية. حسنا خلينا نسوي الشكل، نسوي الجهة، نسوي على ذا الشكل. حسنا نسوي الشكل ده على الشكل. حسنا راح نشوف كيف راح تجي المدينة. حسنا راح يجي شكلها كلش خرافي. حسنا خلينا نسوي على ذا الشكل. حسنا خلصنا الأضواء، والحين راح أوديكم يا شباب. لا تنسون تضغطون زر اللايك وتشتركون في القناة وتفعلون الجرس حتى يوصلكم كل جديد. ومع السلامة.